السلام عليكم. السلام عليكم. توفيق شباني، donc سمعنا باللي خسرتوا، نقدروا نقولوا باللي نهائي كاس، نهائي البطولة ضد فريق GSP ب un point. واش تقدر تقولنا على هذه المقابلة، malgré que نعرفوا باللي يعني ما كنتش معاهم في le banc de touche؟ Eh ben واش نقدر نقول لك مبروك على فريق تاع GSP على الفوز. واش نزيد نقول ثاني؟ نقول لك باللي البنات تاع GSP ربحوا البنات تاع ال PDT، بصح l'entraîneur تاع GSP ما ربحش l'entraîneur تاع ال PDT. Bon، كيفاش جازت المقابله؟ جازت على فترتين، فترة GSP وين تبليست لنا لعبه، ولعبه طويلة تاعنا كانت 3 اخطاء راحت، ما راحوا علينا في les quarts. ومن بعد كي عاودوا دخلوا اللعبة تاعنا لحقنا حتى ال un point، والله غالب. Donc, quand même, ils ont fait un très beau match. لا لا، un très beau match qui augure que du bien pour la finale Coupe d'Algérie. Donc voilà, exactement. ربي يوفق ان شاء الله في النهائي. ان شاء الله، ان شاء الله تربح.